بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله الله الله، سبحان الله. أشهد أن لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر. هذا الجامع أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على محمد. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا الله، مش معقول. الله أكبر، الله أكبر.